السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله، معكم أختكم رويدة في قناتكم قناة ورتل القرآن ترتيلا. نكمل معكم سلسلة تعلم التلاوة برواية ورش عن نافع من طريق الأزرق مع شرح الأحكام وجميع الأوجه والتحريرات من سورة البقرة من آية 31 إلى آية 36 حرفا حرفا بالإتقان بعون الله وتوفيقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا، نفخم القاف بأعلى درجات التفخيم فهي مفتوحة وبعدها ألف. لو، واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو من الطبيعي حركتين. سب، وتم ضمة السين وقلقل الباء فهو من حروف قطبي جد. سبحانك، لدينا ألف صغيرة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. لا، أيضا من الطبيعي حركتين، وازن أزمنة المدود المتشابهة دائما. علم، نصبر على اللام فهو من حروف لن عمر. لنا إلا، حرف مد وبعده همز في كلمتين، فالمد جائز منفصل يمد بمقدار 6 حركات بالإشباع للإمام ورش. إلا من الطبيعي حركتين. ما أيضا من الطبيعي، ونوازن الأزمنة المتشابهة. علمتنا، نشد اللام نصبر على الميم لأنها ساكنة، لدينا حرف مد وبعده همز فهو مد جائز منفصل وصلا، أما وقفا فيعود لأصله وهو الطبيعي. إنك، نشد النون بغنة أكمل ما تكون. أنت، نون ساكنة وبعدها التاء في كلمة واحدة فالحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة. تل، أنتقل من فتحة التاء إلى إسكان اللام القمرية. العليم، أنتقل من ضمة الميم إلى إسكان اللام في كلمة الحكيم. العليم الحكيم. نقف على الميم بالبينية وقبلها حرف مد، إذن لدينا مد عارض للسكون يمد بمقدار 2 4 6 حركات. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال، نفخم القاف. يا آدم، نلاحظ هنا لدينا حرف مد وبعده همز في كلمة واحدة، لكن الأصل أن تكون الياء النداء لوحدها وآدم لوحدها في كلمة أخرى، فنسمي هذا المد بمد منفصل حكمي. اتصل رسما لكنه منفصل حكما، إذن هو مد منفصل حكمي يمد بالإشباع 6 حركات للإمام ورش. لدينا أيضا بنفس الكلمة حرف مد وقبله همز فهو مد بدل، له 3 أوجه لورش. أنبئهم، نون ساكن وبعدها الباء في كلمة واحدة فالحكم إقلاب مع غنة كاملة. أنبئ، أصبر على الهمزة، انتبه من عدم تحريكها لأنها ساكنة. هم، وتم ضمة الهاء، أصبر على الميم لأنها من حروف لن عمر. بأسمائهم، حرف مد وبعده همز في كلمة واحدة فالمد واجب متصل يمد بالإشباع. فلما أنبأهم، نشد الميم بغنة أكمل ما تكون، لدينا حرف مد وبعده همز في كلمتين فالمد جائز منفصل يمد بالإشباع للإمام ورش. بأسمائهم أيضا مد واجب متصل. قال ألم أقل، أصل الكلمة ألم أقل، لدينا همز وقبله حرف ساكن، يقوم الإمام ورش بحذف الهمزة ونقل حركتها إلى الساكن الصحيح قبلها فتصبح ألم قل. ألم قل لكم، لدينا لام ساكنة وأخرى متحركة بعدها في الكلمة الثانية، إذن تلاقى حرفين متماثلين أولهما ساكن يدغم الأول في الثاني فيصيران حرفا واحدا مشددا، لذلك نجد التشديد على اللام الثانية في بداية الكلمة. أقول لكم، لا يأتي التجديد في بداية الكلمة، وإذا وجدناه فحتما قبله يوجد إدغام. أقول لكم، نتم ضمة الكاف، لدينا ميم الجمع المتحركة بالضم وبعدها همز في الكلمة الثانية إني، إذن يصلها الإمام ورش بواو مدية مشبعة تمد بمقدار 6 حركات وتلحق بالمد الجائز المنفصل. لكم إني أعلم، ننتبه لياء الإضافة المفتوحة هنا. أعلم غيب، يا ساكن ما قبلها مفتوح فهو حرف لين. غيب
ننتقل من فتحة الباء إلى تجديد السين. اللام شمسية مدغمة لا تنطق وهمزة الوصل تسقط في درج الكلام. السماوات. لدينا مد أول ومد ثاني طبيعي نوازن أزمنة المدود المتشابهة. والأرض أيضا أصل الكلمة الأرض، لكن الإمام ورش يقوم بحذف الهمزة ونقل حركتها للساكن الصحيح قبلها وهي لام التعريف فتصبح والأرض. نفخم الراء والضاد بأقل درجات التفخيم لأنها مكسورة. وأعلم أصبر على العين لأنها ساكنة من حروف لين عمر. ما الطبيعي حركتين تبدون. أتم ضمة التاء والدال وأقلقل الباء وأرجع عن الضم فيها فأقول تبدو تبدو ولا أقول تبو. ننتبه لصوت القلقلة. تبدون. وما الطبيعي حركتين كنتم. نتم ضمة الكاف لدينا نون ساكنة وبعدها التاء في كلمة واحدة فالحكم إخفاء مع غنة كاملة مرققة. نتم ضمة التاء نصبر على الميم وبعدها حرف التاء في الكلمة الثانية فالحكم إظهار شفوي بدون غنة. تكتمون. نقف على النون بالبينية وقبلها حرف مد إذن هو مد عارض للسكون يمد بمقدار 2 4 6 حركات. نقرأ الآية من البداية مع مراعاة أوجه البدل للإمام ورش. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. والآن مع إشباع البدل. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم. قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ نصبر على الذال قلنا للملائكة. حرف مد وبعده همس في كلمة واحدة فالمد واجب متصل يمد بالإشباع. للملائكة اسجدوا. همزة الوصل تسقط في درج الكلمة ولو ابتدأت بها مضمومة لأن ثالث حرف في الفعل وهو الجيم مضموم فنقول اسجدوا. نتم ضمة الجيم والدال لدينا بعدها واو ساكنة فهما الطبيعي حركتين. لآدم حرف مد وبعده همس في كلمة واحدة فهو بدل للإمام ورش يمد بثلاثة أوجه القصر والتوسط والإشباع. فسجدوا واو ساكنة ما قبلها مضموم وبعدها همز في الكلمة الثانية فهو جائز منفصل يمد بالإشباع للإمام ورش. إلا إبليس أيضا حرف مد وبعده همز في كلمتين فهو جائز منفصل. إبليس نقلقل الباء لأنها ساكنة من حروف قطب جد. لدينا يا ساكنة ما قبلها مكسور فهما الطبيعي حركتين. لدينا كلمة فيها ذات ياء للإمام ورش له فيها الوجهان الفتح والتقليل. ولدينا بنفس الآية أوجه البدل للإمام ورش إذن هنالك تحريرات بين البدل وذات الياء. فمن يقرأ على قصر البدل له بذات الياء الفتح ومن يقرأ بتوسط البدل له بذات الياء التقليل ومن يقرأ بإشباع البدل له بذات الياء الوجهان الفتح والتقليل. واستكبار نصبر على السين نعطي الكاف الهمس فهي من حروف سكت فحثه شخص نفخم الراء. وكان ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهي من الطبيعي. وتم كسرة الميم أنتقل من فتحة النون إلى إسكان اللام القمرية. من الكافرين. كلمة الكافرين معرفة أم منكرة؟ لنا في الألف التقليل مع جميع أوجه وتحريرات البدل وذات الياء. طبعا نقف على النون بالسكون العارض وقبله حرف مد إذن هو مد عارض للسكون 2 4 6 حركات. ونراعي أيضا عند الوقف تحريرات العارض مع البدل للإمام ورش.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. نأتي الآن بالوجه الأخير وهو إشباع البدل مع إشباع العارض مع فتح وتقليل ذات الياء. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. نأتي الآن بوجه التقليل. فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا نتم ضمة القاف نصبر على اللام لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. يا آدم أيضا لدينا مد منفصل حكمي ومد بالإشباع ثم البدل وله 3 أوجه للإمام ورش. أسكن أنت طبعا همزة الوصل ابتداء تكون مضمومة وتسقط وصلا. أسكن نتم ضمة الكاف لدينا همز وما قبله ساكن صحيح للإمام ورش إذن يقوم بحذف الهمزة ونقل حركتها للساكن قبلها فتصبح أسكن أنت. وزوجك واو ساكن ما قبلها مفتوح فهو حرف لين نتم ضمة الجيم مع قفل المخرج. زوجك ننتقل من فتحة الكاف إلى إسكان اللام القمرية. وزوجك الجنة نشد النون بغنى أكمل ما تكون. وكولا نتم ضمة الكاف لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. منها نون ساكنة وبعدها الها فالحكم إظهار حقيقي بدون غنة. ألف ساكنة ما قبلها مفتوح ها فهو من الطبيعي حركتين. رغدا نفخم الراء والغين لدينا تنوين وبعده الحاء في كلمتين فالحكم إظهار بدون غنة. رغدا حيث. يا ساكن ما قبل مفتوح فهو حرف لين. شئتما نتم كسرة الشين نصبر على الهمز نتم ضمة التاء لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح ما فهو من الطبيعي بعدها حرف متحرك. ولا أيضا من الطبيعي آخر نوازن أزمنة المدود المتشابهة. تقرب نقلقل القاف مع التفخيم نفخم الراء لدينا باء ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. هذه ألف صغيرة خنجرية ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين وتم كسرة الذال. والها وننتقل منها إلى تشديد الشين. هذه الشجرة اللام مدغمة وهمزة الوصل تسقط في درج الكلام ولا صلة هنا. فتكون واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو من الطبيعي حركتين. أيضا نا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي نوازن أزمنة المدود. من الضاء أنتقل من فتحة النون إلى تجديد الضاء مع التفخيم وإعطائها أعلى درجات التفخيم لأنها مفتوحة وبعدها ألف من الطبيعي حركتين. ميم نقف على النون بسكون العارض وقبله حرف مد إذن هو مد عارض للسكون 2 4 6 حركات. ولو قرأنا الآية كاملة لا وزنا تحريرات البدل مع العارض وإذا وقفنا فنقرأ على موضع الوقف. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما. وقلنا يا آدم اسكن
أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما. الوجه الأخير وهو إشباع البدل. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما. نشد اللام وتم ضمة الهاء. لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو الطبيعي حركتين. ما الشيطان طبيعي وقفا، أما وصلا فيلتقي لدي حرف المد مع الشين المشددة في كلمة الشيطان، وبداية التشديد دائما سكون. إذا تلاقى ساكنين أولهما حرف مد يسقط حرف المد بسبب التقاء الساكنين. إذا نقرأها فأزلهما الشيطان. أنتقل من فتحة الميم إلى تجديد الشين. الشيطان ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو الطبيعي حركتين. أفخم الطاء بأعلى درجات التفخيم وأعتني به دائما. نو أتم ضمة النون. عنها لدينا نون ساكن وبعدها الهاء في كلمة واحدة فالحكم إظهار حقيقي لا يحتاج إلى غنة. عنها ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو الطبيعي حركتين. فأخرجهما نفخم الخاء والراء. نقفل مخرج الجيم وتم ضمة الهاء. ما لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو الطبيعي حركتين. مما أيضا مد طبيعي آخر نوازن أزمنة المدود المتشابهة. كان أيضا مد طبيعي ومد طبيعي آخر. فيه لو وقفنا على الهاء نقف بالعرض والسكون، ولو وصلنا لا صلة فيها. فيه وقلنا اهبطوا. انتقل من فتحة النون إلى إسكان الهاء. حرف المد يسقط أيضا بسبب التقاء الساكنين، ولو ابتدأت بهمزة الوصل أبتدأ بها مكسورة. اهبطوا. واو ساكن ما قبلها مضموم فهو الطبيعي حركتين. أفخم الطاء بعضكم أصبر على العين من حروف العمر. أفخم الضاد وأتم ضمتها. نتم ضمة الكاف. نصبر على الميم بعدها حرف اللام فهو إظهار شفوي لا يحتاج إلى غنة. ببعض عدو. تنوين بعده حرف العين فالحكم إظهار حقيقي بدون غنة. عدو. لو وقفنا على الواو نعطيها بعض النبر لأنها مشددة فلا أقول عدو وإنما عدو. يجب أن أظهر تجديد الواو. ولو وصلنا لتلقى لدي تنوين وبعده الواو فالحكم إدغام بغنة. عدو ولكم. وتم ضمة الكاف. لدينا ميم ساكنة وبعدها الفاء فالحكم إظهار شفوي بدون غنة. ولكم في الأرض. يوجد نقل للإمام ورش ويسقط حرف المد بسبب التقاء الساكنين. مستقر تنوين وبعده الواو فالحكم إدغام مع غنة مرققة. ومتاع إلى أيضا هنا نقل همز وقبله حرف ساكن سكون صحيح إذن يوجد نقل. طبعا الساكن هنا التنوين، التنوين عبارة عن نون ساكنة. ومتاع إلى حين. لو ابتدأت بالهمزة أقول إلى حين، لكن النقل يكون عند التقاء الهمز مع الساكن الصحيح قبله. حين. أقف على النون بالسكون العارض وقبلها حرف مد إذن هو مد عارض للسكون ولا تحريرات بهذه الآية. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى نفخم القاف. لدينا بعدها ألف وهذه الألف هي من ذات الياء للإمام ورش له فيها الفتح والتقليل. آدم حرف مد وقبله همز في كلمة واحدة فهو بدل للإمام ورش وله 3 أوجه. ونلاحظ أن لدينا ذات ياء تلاقت معها في الآية إذن هناك تحريرات بين ذات الياء والبدل. وقلنا أنه من يقرأ بقصر البدل فله بذات الياء الفتح، لكن تقدمت ذات الياء هنا على البدل. إذن عندما نأتي بالفتح سنأتي بوجهان وهما القصر والإشباع للبدل، وعندما نأتي بالتقليل نأتي أيضا بوجهين وهما التوسط والإشباع للبدل.
فننتبه، طبعا هذه الأوجه فقط لمن يقرأ بجميع أوجه البدل. أما من يقرأ بالقصر فله فقط الفتح، ومن يقرأ بالتوسط له فقط التقليل بذات الياء، ومن يقرأ بالإشباع فيختار إما الفتح أو التقليل، ولا داعي للإتيان بجميع الأوجه. من ربه، نتم كسرة الميم، لدينا نون ساكنة وبعدها الراء، في الحكم إدغام كامل بلا غنة. من ربه، لدينا هنا ها ضمير مفرد مذكر غائب، ففيها صلة صغرى لأن ما بعدها ليس همز. كلمات، ألف ساكنة ما قبلها مفتوح، وما الطبيعي حركتين. تنوين، ننظر للحرف الذي يليه فهو الفاء، إذن الحكم إخفاء حقيقي بغنة كاملة مرققة للإمام ورش. كلمات فتاب، ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو الطبيعي حركتين. عليه، لو وقفنا على الهاء نقف بالسكون العارض، قبله يا ساكنة ما قبلها مفتوح فهو لين عارض للسكون، له 3 أوجه. إنه، نشد النون بغنى أكمل ما تكون، لدينا هنا صلة صغرى حركتين. هو التواب، ننتقل من فتحة الواو إلى تشديد التاء. التواب، ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو الطبيعي حركتين، وتم ضمة الباء، وننتقل منها إلى تشديد الراء. التواب، بر، أفخم الراء. الرحيم، نقف على الميم بالسكون العارض وقبله حرف مد، إذن هو عارض للسكون 2 4 6 حركات. نقرأ الآية من البداية ونراعي تحريرات ذات الياء مع البدل. فتلقى آدم من ربه، هذا على الفتح. طبعا لا ننسى الجائز المنفصل، لدينا هنا جائز منفصل 6 حركات. الآن سنأتي بتقليل ذات الياء مع الجائز المنفصل دون نسيانه، نؤكد عليه مع توسط وإشباع البدل. فتلقى آدم من ربه، فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. لا تنسونا من دعواتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.